La finale aller de la Champions League version 2012، ان شاء الله باش يبدو يوم الاحد على الساعة 7 توقيت مصر، الساعة 6 توقيت تونس، بملعب برج العرب بالاسكندريه. Le programme de l'équipe, je laisse le soin de سي نبيل avec le programme de l'équipe, départ. اعطيه انت، مش انا نعطيه انت. L'équipe ان شاء الله تونس à bord d'un avion spécial نهار الجمعة 2h30. ما 3. ما في 3. كما جات العادة، il y aura une séance de déclassage à l'arrivée et le lendemain la séance d'entraînement officielle à l'heure du match في الملعب الإسكندرية. إن شاء الله l'équipe ترجع تونس بعد الماتش، directement بعد الماتش. Juste pour les télévisions على اليوم، la séance d'entraînement 6:30. Vous êtes autorisé pendant les 10 premières minutes. 7. 7. Les 10 premières minutes, vous êtes autorisé à filmer et sans interview, puisque اليوم هم conférence de presse. Juste, ما نطولش عليكم ونعطي كلمة سي نبيل. La séance de demain sera complètement à huis clos. Il n'y a pas ni photographe، لا تصوير لا كاميرا. عايشكم اللي يحبوا يصوروا واحد، vous êtes invités، عايشكم اليوم pour la séance à 19h. تفضلوا، مرحبا بكم pendant 10 15 minutes الاولانيين، ان شاء الله نتقابلوا في الوسط. Juste عندي كلمة سي نبيل pour mettre le match dans son contexte، وبعد عندنا après سي نبيل ثم deux joueurs. تفضل سي نبيل. بسم الله الرحمن الرحيم، مرحبا بكم، عيدكم مبروك. Bon, c'est une finale de Champions League، ماناش باش نطولوا فيها برشا في تقديمها برشا. وصلنا les 5 voire les 10 derniers mètres. On est prêts، حاضرين، معناها l'effectif تاع l'Espérance كله موجود توا ما عدا ايهاب اللي مازال معناها يترين sa blessure. ان شاء الله je pense il sera prêt pour le match retour ان شاء الله. ان شاء الله معناها on espère bien. À part ça، الناس الكل معناها موجوده، tout le monde se porte bien. قاعدين نحضروا في الماتش نتاعنا dans des conditions معناها باهيين برشا. C'est une finale كيما قلت لكم qui va se jouer، كيما شفتوا ال demi-finale، كيما قلت معناها في ال demi-finale sur un petit détail هو اللي عمل différence بيننا وبين le TP Mazembe. كنا محضرين اكثر، كنا مركزين اكثر، ça se voyait sur le terrain في match aller و match retour. ان شاء الله j'espère que les joueurs معناها de l'Espérance feront de même بالنسبه للماتش هذايا ويزيدوا يدخلوا مرة أخرى للتاريخ، معناها من واسع أبوابه ياخذوا un deuxième titre معناها continental consécutif. ميرسي. تفضلوا les questions، عايشكم. باش نبداو بيك سي فيصل كالعادة. تفضل سي. مباراة دور نهائي ذهاب، كيفاش راه كبير؟ Est-ce que مش تكون مؤثرة نتيجتها على اسم الدوري في بودابست؟ بدون ادنى شك ديما نتيجة مباراة الذهاب مؤثرة جدا. شفتوا معناها نتيجة مباراة TP Mazembe كانت مؤثره، 0-0 اللي عملناه، معناها c'est avéré un résultat معناها plus que positif. يلزمنا معناها نرجعوا ب un résultat positif. نعرفوا les matchs صعيب برشا، نعرفوا le contexte اخر، نعرفوا c'est un derby قبل كل شيء. Bon, c'est vrai que احنا aguerris ب les derbys اللي لعبناهم عملناه، كنا تقريبا الاربع مباريات نتاعنا في المجموعة اللي جينا فيها، ستة مباريات اللي لعبناهم في دور المجموعات كانوا مع فرق عربيه، مولوديه العاصمه، الاهلي، وداد كازابلانكا. من بعد القرعة تزيد تحطنا معناها تقريبا عملناه ما لعبنا حتى مرة الا في الادوار قبل المجموعات، مرتين لعبنا contre l'équipe béninoise. من بعد معناها حتى ال finale تقريبا كلهم des équipes arabes كلهم. عاودنا لعبنا وداد مرة اخرى في ال finale. Donc c'est pas le même contexte, c'est pas le même football، معناها c'est un peu différent. نعرفوا مليح معناها الكره المصرية وخاصة الاهلي، والاهلي عرفنا مليح. شفتوا عمناول معناها وتعمناول كيف كيف، ça s'est joué معناها في غلطه ولا غلطتين. كيف كيف عمناول معناها ça s'est joué في balle arrêtée، corner ماركينا بونتو يانيك نيانغ وعملنا التعادل غاديكا، ولو اهدرنا عده فرص وهدرنا ضربه جزاء عمناول. صحيح كنا افضل من الاهلي معناها في تونس عمناول، لكن السنة finale اخرى، هما entraîneur اخر، عندهم des absents، ما احنا معناها عندنا ناس كانت موجودة عمناول. ما عادش موجودة السنه، عندنا ناس اخرين ما كانوش موجودين عملنا اصبحوا موجودين السنه. Donc ça va être très différent, mais je pense que ça va être très très difficile بالنسبة لنا احنا وبالنسبة لهم هم. لكن sûr انه نتيجة لقاء الذهاب باش تكون مؤثرة برشا، و je pense que l'octroi du titre معناها sûrement هو il passe, mais بنسبة كبيرة il passe بنتيجة مباراة الذهاب. نبيل، مباراة كبيرة مع المحل، نعرفوا اللي يشوف أو يقرأ الصحافة المصرية حالة ضغط كبيرة، ضغط رهيب جدا. حبيت نسأل أنا عندوش تأثير الضغط عليك أنت بالذات وعلى اللاعبين، خاصة وأنه معناها الصحافة المصرية بكل أنواعها واتجاهاتها معك، يعتبرها مباراة حياة وموت بالنسبة لمباراة المحل. هذا من ناحية، من ناحية أخرى تلعب ضد الأهلي في مصر من أجل التعادل ولا من أجل الانتصار؟ إلى الخطة التكتيكية المعهودة والا فما مش جازم بالهجوم، كما خاطر نعرفوك دائما الترجي يلعب من اجل الفوز سواء فوق في تونس ولا خارج تونس. ايه رايك؟ شنو المعهودة؟ تاع تي بي مازيمبي ولات معهوده؟ لا، تقريبا. Bon، احنا بعاد على انا شخصيا ما مش قاعد نتبع واش قاعد يتكتب في الصحافة المصرية ولا ايش قاعد يتقال. Je pense que c'est la même chose بالنسبة للملاعبيه نتاعي. Donc وقت باش نمشيو peut-être بعد غدوه، je ne pense pas que فما شكون منا زاد باش يقرا ولا حاجه، خاطر انا approximativement نعرف توا شنو هي ال formation اللي باش يلعب بها الاهلي المصري. Sûrement معناها l'entraîneur نتاعهم كيف كيف راهو يعرف approximativement, un voire deux joueurs près, شنو هي ال formation اللي باش تهبط. الاخر, ce qui est extra-sportif, انا ne m'intéresse pas، ونحاول ديما كيما تفكرتوا معناها pratiquement نفس السؤال تطرح عليه قبل مباراة مازيمبي، قبل ما نمشيو لغاديكا لوبومباشي، كنا بعاد، لا حبينا ندخلوا لا في مويز لا في تحكيم لا في حتى شيء. نفس الشيء بالنسبة لنا احنا تو، كما قلت لكم احنا le plus important نقعدوا concentrés على المستطيل الاخضر، concentrés على الماتش نتاعنا، concentrés على ال finale نتاعنا. نحاولوا باش نلعبوا مباراتنا، نحاولوا باش نفوزوا بمباراتنا. إجابة على سؤالك الثاني، طريقة معهودة ولا مش معهودة، بالنسبة لي أنا tous les chemins mènent à Rome، معناها le chemin qui me mène au succès, c'est un bon chemin بالنسبة لي أنا. Donc إن شاء الله تشوفوا الطريقة اللي باش نلعبوا بها نهار الأحد اللي تتماشى ايه مع امكانياتنا احنا، كيفاش نقدروا نسجلوا اهداف وفي نفس الوقت كيفاش نوقفوا معناها نقاط قوة الاهلي المصري. بالنسبة للاهلي المصري، شنو نقاط القوة نتاعو؟ Voilà, c'est une équipe collective homogène. عندها trois compartiments معناها فيهم لاعبية ممتازين جدا. Expérimentés قبل كل حاجة، معناها عندها des gens, ils ont des gens اللي معناها فازوا مع الاهلي بال Champions League وفازوا مع المنتخب المصري بثلاثة كؤوس افريقية متتاليه، معناها expérience كبيرة عندهم، كيما وائل جمعه، كيما بوتريكا، كيما بركات، كيما عماد متعب، اذا كان معناها استحضرتني هذم، حسام غالي peut-être, je ne sais pas. القوة نتاعهم عندهم des individualités اللي نجموا يحدثوا الفارق في اي وقت من الاوقات. عندهم وليد سليمان اللي مر بفترة ممتازة جدا، جدو نفس الشيء. بوتريكا مش قاعد يلعب، لكن quand il est là معناها ينجم يحدث الفارق ونجم يصنع الفارق في وقت من الاوقات. متعب كيفاش نفس الشيء زاد عماد متعب. عندهم حسام غالي مر بفترة ممتازة جدا تو في خط وسط الميدان، معناها ركيزة من ركائز الفريق. Bien sûr ما ننساوش انه اليمين واليسار ديما خدامه برشا بالنسبة لهم، سواء احمد فتحي في الشيرة اليمين، سيد معوض مش باش يلعب في بلاصتو معناها احمد جديد قناوي في الشيرة اليسار. Donc c'est toujours l'un des points forts نتاعهم, c'est les deux arrières latéraux. شنو الفرق par rapport الاهلي خوزي والاهلي حسين؟ C'est pas la même conception. جوزي معناها عملناه الجيل تونس لعب لنا بثلاثة التالي، حسام غالي كالتالي موجود، معناها pratiquement خمسة التالي، سيد معوض على اليسار واحمد فتحي على اليمين وثلاثة في l'axe. توا pratiquement معناها لعب, c'est vrai, حسام البدري un ou deux matchs بثلاثة في l'axe, mais جل المباريات اللي لعبهم في البطولة الافريقية لعب معناها ب أربعة ملاعبية التالي. Donc il a renforcé son milieu de terrain، ولا فما ملاعبي أكثر في وسط ال terrain، ولا فما pressing ضغط أكثر في خط وسط ال terrain. L'équipe est devenue plus homogène peut-être، معناها ما نقولش plus expérimentée خاطر الملاعبية هما بيدهم. وليد سليمان خذا un degré de maturation اكثر خير من عمناول برشا، معناها اصبح يحدث الفارق لما يكون موجود في الجهة اليسرى. C'est ce qui a un peu changé بالنسبة لهم. على ذكر حسام بدري، معناتها شفناه في اليوم دخل يرجع حتى occasion ويشهد على تحكيم ورئيس لجنة التحكيم على مشامل. C'est pas mon problème. C'est son problème. C'est pas le mien. كان باش ندخل في متاهات انا تخرجني من الماتش. انا ce qui est plus important بالنسبة لي انا c'est le terrain. Question تفضلوا. اخر واحد لازم يحكي على التحكيم هو اخر واحد. اما احنا في تونس معناها مش لازم نزيد، خاطر انا كي نتحل راه خليني ساكت خير. تفضل. أيا. الترجي عنده ثلاث يعني رهان تاع المباراة، رهان عودة بنتيجة إيجابية، عنده رهان آخر زاد هم ستة ملاعبية معناها ينجموا ياخذوا إنذار يحرمهم يعني من حضور مباراة الإياب. ما تراش اللي هذايا معناها شنو التحضير اللي ممكن يكون في السياق هذا باش يعني يكون قاعد؟ فماش تحضير، فيهم ملاعبيه باش تلعب، فيهم ملاعبيه مش باش تلعب. Je n'ai pas d'autre choix. تنجمش تقول للملاعبي ما تاخوش avertissement. Bon، ما ياخوش افيرتيسمون، ما فماش discussion مع arbitre، ما فماش discussion، ما فماش altercation مع adversaire. Mais وقت اللي باش تحط ساقك معناها وتحط راسك وتلعب معناها لعب رجولي، تنجم تاخذ افيرتيسمون في اي وقت. اذا كان الملاعبي باش يدخل لي، نعرف فما ملاعبي باش يدخل لي عنده افيرتيسمون، باش يدخل لي بالحساب هذايا، ما نلعبوش، je le fais pas jouer، خاطر ماتش نتاع رجوليه، ماتش نتاع goût d'effort، match نتاع روح، مش ماتش نتاع حسابات. Et puis استانسنا احنا، je ne pense pas que الستة باش ياخذوا افيرتيسمونات، mais الشيء نجم نقولوا لك في الستة هذوما فما شكون باش يلعب، فما ممكن شطر باش يلعب وشطر لا. خمن وحدك. منهم يوسف المسيكي باش تكون مفاجئ. لا، يوسف مش يلعب. هيا قعدوا لكم خمسة. لا عاد هو نسميهم بالواحد بالواحد أخت أخي. الأولوية نتاعك في المقابلة عدم قبول الأهداف؟ الاثنين معناها عدم قبول الاهداف sûr، mais je pense que c'est important de marquer des buts معناها كيما عمناول، وان شاء الله on peut arriver à marquer des buts نهار الاحد في القاهرة ان شاء الله باذن الله. هو راهو معناها في التحضير المباراة معناها qu'est-ce qu'il cherche l'entraîneur؟ Cherche un équilibre défensif، un équilibre offensif. L'équilibre défensif يلوج به باش ما يقبلش اهداف، و l'équilibre offensif يلوج به باش يسجل اهداف. C'est simple راه. تفضل. ومزروب ومن بعد يقعد الاخراني راهو. نعم، ستة تعرفهمش؟ Impossible تعرف. هاي bien sûr ستة. يوسف خذا الماتش الاخراني اللي مس الكرة بيده. سؤال اخر ولا اولاد؟ سؤال، sinon on termine، نتعداو كالعادة les radios، les télévisions. OK، تفضل، مرحبا، تفضل. نشوف اليوم المرة هذه.